شتي الا كنت انا ممله تيا بليده، حيتاش ما كتقدريش المجهودات اللي كندير في انستغرام، وما كتقدريش الهضره اللي كندير في انستغرام، وما كتقدريش حتى لي بوست اللي كان لي ستوري اللي كنحط لكم، هاد ديال المكياج، هاد حيدي زغوباتك، سيري حيدي زغوباتك، سيري ديري ليبيلاسيون، سيري شوفينا جنب ما مفينيش، سيري فينيه، سيري شري المكياج بدلي عكوراتك غيكونوا اكيد غاملين ديال 2005. غتدخلي عندي اكيد ما غتستافدي شي حاجه. يلا سيري بنيتي، سيري شوفي اش خاصك واستافدي الا بغيتي تستافدي. وليتي ممله، كاين شي ممل قدك، ما كديريش 0.1% في حياتك دو هادشي اللي كندير من غير انستغرام، ومن غير كنجاوب البنات، ومن غير كنحاول نعاون الا قدرت نعاون ولو بغير بكلمه زوينه. قلت لك ممله. الله يخليكم ليا، جوزين بوكم، الله يخليكم ليا. سيري شوفي الا حمام باغا ديري في هذاك سبا سلطان، خاصك شي تكميده هي هذيك، خاصك شي صباغه تصبغيها في شعرك، سيري صبغيه بهذاك فيجيتال مون فوتر، عطا الله. شتي لو كانت تبعيني توليها كديريها، تولي احسن مني حتى لشي نهار. ميرسي ليف سنه، شكرا. الراجل اللي تيقول خاصو ضروري نتحكم فيك وتقول ليه امتى تخرج ماشي اي وقت، سير انا بعدا ما نقدرش على هادشي. او كونت ميرسي بوك، ما يعافاك الله يخليك بنياتك. شي بروفيسور واعر ديال النساء في كازا، سمعوا لي مزيان. مؤخرا تلاقيت بواحد السيده ما خلات فين دارت، وكاع واحد الطبيب قال لها راه ما غتولديش اطلاقا. وكاين سميتو بروفيسور زرقاوي، والله الا حفظت سميتو باش اللي سولني نعرف نجاوبو. هاد بروفيسور زرقاوي كاين شتو لا بلاص ديزيغيس، هانتي شارع الزرقطوني، ما بين الشارع الزرقطوني والجهه فين كاين بولفار دونفا، لداخل كاينه واحد الجرده سميتها لي زيغيس، بلاصه سميتها لي زيغيس. هذاك لي الوغ كاين لي زيغيس، وكاينه واحد الزنقه في لي زيغيس، طبيب سميتو جينيكولوج ميدسان هو سميتو الزرقاوي، راه كيدوز للناس حتى لجوج 3 الصباح، وباقي الناس كيتسناو من قنيطره، من سلا، من مراكش. سيري اختي الله يسهل عليك، انا عطيتك لادريس. سماريتي ولا غير جاب ليا الله. دابا شوفوا نقول لكم واحد القضيه، شتي وجهي كتشوفوه دابا، راه ماشي هو وجهي اللي شفتوني ديريكت اون فاس، وكل شيء كيقولها ليا. ما تبقاوش تثقوا بان الوجه اللي كتشوفوا في التليفون راه هو الوجه اللي غادي تلاقاو به ديريكتومون، سي نا غيان افوار. فوالا بروفيسور زرقاوي واعر، ما كوزين ولدت على يدو، ولدو عنده بزاف، ربي كيسهل على يدو. في كازا بزاف الناس كنقول لك السيده دوزات لا كونسلطاسيون ا 3h du matin باقي الناس موراها. بونجور مايا مون فول سيتي دو باري ا بيروت مالغري جو سوي فاتيغي جاتوندي طون الله يكبر بك. ما واش وصفه التجاعيد تحت العين، بشت بشت عندك سوا غديري هذاك اللي كيجبد سور بلاص ديال ناينتيلز لو سيروم، ولا كديري جو سي باش كيدقو هنايا جو بونس لاسيد هيالورونيك ولا شي حاجه كدق عند. تقدري تشوفي دوك فدوى. لبنى حبيبه اش اخبارك؟ ما بغيت ندير بلازما باش نولد، انا ساكنه في مراكش، عمري 22 عام وما عندي حتى مشكل وما حملتش. وصبري يلاه عندك 22 عام، تسنى يا حنينتي، باغا تضيعي فلوسك وباغا بلاتي بعدا 22 عام وما عندك حتى مشكل. سالي دليله الغزاله، tu es plus belle directement. قلت لكم صاحبتي je suis plus belle directement، ما تبقاوش تحكموا على التليفون. 22 عام حبيبه ماكم مزروبه. دكتور فدوى لا ماشي الحلو، دوك فدوى، الا درتو دوك فدوى راه ديما كنطاقيها elle est très bien. Maya parle-nous si ta fille est amoureuse d'un clochard, comment agir et réagir. غنغبر الكلوشار كاع ما ندوي معاها، كاع ما ندوي معاه هو باش يعطيها اتساع، باش حيتاش دابا بنتك مزعوطه في كلوشار، كيف ما درتي الام هذاك لو كلوشار ما عندها عقل على الله اش عجبها فيه، كيجيها اكزوتيك واو شي حاجه خياليه، غادي نمشي انا عند الكلوشار نلقى الحل مع الكلوشار. انا شفتك في دبي غزاله تبارك الله. شكرا اختي عايشه، ياك ماشي ما كنشبهش للتليفون، قولي الصراحه.
جو كونفيرم والله الا الله يحفظكم ليا. شتي في اون فوا اون فغي توي كان ويت كطلعوا لي المورال داك الله يخليكم ليا. شنو رايك في دوك الوليدين اللي ما كيخليوش الابناء ديالهم يقراو على برا؟ واش غادي نقول لك؟ ما كنختاروش، كيقول لك ما كنختاروش والدينا، ولكن من حقك تختاري لافونيغ ديالك. صعيب باسكو نورمالمون هما اللي غادي يخلصوا عليك، يعني الا ما ساعدوكش ماديا ما يمكنش لك تمشي. كتحاولي. انا كنعقل اختي كانت ملي بغات تمشي تقرا في اسبانيا الوالد ما بغاش، زعما هي سي اون في زعما بوغ لوي خاص تبقى، قال اختاري الاخوين، زعما اختاري اي مدرسه بغيتي في المغرب وماشي مشكل، زعما جو تو بي سكو تو فو. وهي il voulait absolument partir en Espagne وبقات حتى بغا. كاينين تاني حنا لا جينير زعما لي زونفون، كاينين اللي والديه كيقولوا ليه لا اون فوا صافي كيسد الموضوع، كل نهار نجبد الموضوع حتى يوليو بغا نقول لك اوكي غير باش تسكتي. شفتك شارع زرقتني بومبا الصراحه. شكرا اخويا ولا اختي، شكرا الله يكبر بكم. ولكن شوف لا هذه حيتاش تو الموند ميلودي، علاش كنسطر عليها اللي كنتلاقى به ديريكتومون كيقول لي زعما سا نا ريان افوار مع التليفون، زعما حسن اون ديريكت. كيعجبني نسمع ليك كتهضري في المعقول. واش غنقول لكم المعقول سولون النظريه ديالي، كاين اللي بحال ربيعه واخواتها كتجيهم الهضره ديالي سي دلا فولي، كتجيهم الهضره ديالي ماشي معقوله، الوغ كو انا مقتنعه بها كل الاقتناعات ديالهم. الله يخليك نقافه زوينه وصالون العريسات بثمن معقول. نقافه نمرتها عندي في التليفون ماشي بلاتي انا جبتها لك دابا. غزاله كانت خدامه مع واحد كانت خدامه مع احسن نقافه عندنا في كازا، ودابا دارت مشات شرات السلعه ديالها وداك الشيء. انا نعطيها لك. عرفتوا واش كنكتشف ملي كنجبد التليفون الاخر؟ واو فهمتي كولور الله يحبس ما حبس والو. عرفتوا راه لي ريزو سوسيو راه واو. المشكله راه بعيده كليه كل بعد، ولكن كنبغيوها حيتاش هي داك لو كوتي اوبوزي ديالي. شحال غزالات تبارك الله هاد لي بلوغوز بحال مريم الزراق، صوفيا قديره، ميمي ستواني، مالكه بيشغور، غزالات سكينه في اليادي، كلهم دريريات في الناس. ما je préfère la couleur de cheveux plus clair que tu faisais, cela te va pas très bien avec la couleur de ta peau. في الصراحه انا كلشي كيعجبني ما عنديش مشكل، مي غادي نرجع لا كولور كلير دون 2-3 سوايع ان شاء الله. الوغ كلامك صحيح تجيبي المايت. الله يكبر بكم جوزام. بلاتي نجبد لك النمره ديال النقاف. ويلي لا صاحبتي على ايستوار دامور سي مون امي، راه جلست عنده اش غادي نقول لك في لوتيل باسكو هو سي الديريكتور ديال هذا لوتيل هذا. جلست تماك واحد شهرين. سي كيلكان دو très bien, c'est mon ami وعزيز عليا بزاف يا بوكو دو ريسبي اونتر نو. ولكن يلا دخلي لعندي فين كتعرفيه. اليوم ماشي هي ديك لا خويا، هي هذيك وراشقه ليا وعجبني الحال الحمد لله. الوغ نقافه ايمان فوالا بلاتي. البنت اللي بغات نقافه دخلي عندي بريفي باش نصيفط لك النمره ديالها داكوغ. هيا عندي سيب. ايوا حنا نبداو في السلوقيه. هو شكون السلوقيه؟ حليت عيني بفضلك. شكرا مرحبا بك بليزير. هذا ملي كتحلوا عينيكم وكتزيدوا لقدام وتبقاو في الدور وتبكيو والدور تندموا على الاختيارات الخاطئه، الحياه دايره بحال هكا.
ضروري ما ضروري ما تغلطي، ضروري ما تطيحي وتنوضي كيفاش بغيتي تعيشي، راه ما يمكنش. عادي كتبقاو تلوموا راسكم، كتبقاو تلوموا راسكم باسكو غلطتوا، الوغ كو لا في اي كوم سا. مايا كوم تو فيغاس، واش فيغاس حاله؟ قولي لي واش رجعوا لي سيرك دو سوليي، واش كلشي هو هذاك؟ وي جو فيان، ولكن باقي واحد شويه. انا عندي طور في هاد لا ريجون كامله، بليزيور ايطا في ميريكان. مايا كيفاش اليوم جالسه في الدار والجو زوين ديال الخروج، الجو خيب، كازا ما زويناش اليوم. اقسم بالله العلي العظيم ما بيني وبينه والو، سي مون امي اي دايوغ il va se marier bientôt مع اون في كو جو كوني تري بيان دايوغ. تعرف عليها وانا تماك وجلي انكوراجي، وحتى صدقات بنت الناس غزاله. مي سماري دون با لونطون. شنو الوراق اللي تتجمعوا اللي بغى يمشي توريست لفرنسا؟ خاصك تجيبي لي 6 ديرني ريلفي بانكير ديالك، لا ريزيرفاسيون دوتيل، البيي دافيون، لاسيورونس اللي كتخلص، غتخلصي واحد لاسيورونس تبع الفيزا، وكتخلصي داك الرونديفو اللي غادي يعطيوك. جوج هما كيصوروك سور بلاص، كتصوري عندهم، سي تو. مادامك باردون، ورقة الخدمة attestation de travail. البيبي بوتوكس جو فيغ نو بيبي بوتوكس غير ديريه زوين، ما تخافي منه والو. بيبي بوتوكس ما منوش الخوف، بالعكس زوين بيبي بوتوكس. خلي لي اللين فيكس يدخلوا عند الناس اليوتيوب، كندير محتوى زوين. سين لا سي ان اس اس وي اوسي، وي باسكو انايا جو سوي ارتيست، عندنا ورق اخرين كيطلبوا لنا ورق اخرين، ولكن لا سي ان اس اس اتيستاسيون دو ترافاي، ورقه الخدمه، لي سي رولفي بانكير ديالك، لي 6 derniers mois ديال لي رولفي بانكير، وكتخلصي ديك لاسيورونس. والمهم دخلي لو سيت وغتلقاي كلشي. شي لاله بغيتك فيها ترقصي ليا، اش بغيتي اخويا؟ نشو يا حمار ما يعرفكش لي لايف، حنا راه داويين هاد اللايف ماشي تسجل. ويلي على لو بوتوكس سي حرام ما بيل، va ma chérie va dormir, va dormir mon cœur. لا ديفا كوسميتيك صيفط لي ميساج بريفي، مرحبا. عادي جدا الا كنتي راضيه على زوجك. مازال ما حل التيليس، مازال ما حلوش تيليس، لا. دينا حبيبه، دينا الغزاله، ما ياش بان لك في اللي دار السباب اللي ولا مخلوع من الزواج، حيت دايرين به فشلو في الزواج. عطيه اتساع، انت باغا تقنعيه بان لا خصو يتزوج بك بزز. اللي ما باغيش يتزوج ما تضيعيش وقتك وما تضيعيش ليه وقته، يمشي عند وحده دايره بحالي ما بقات باغا تحمل تسمع حس الجواج. Qu'est-ce que tu penses des injections pour les cernes كيديروهم بزاف د الناس عند لي بون ميدسان سا مارش؟ ما يلا يسهل امرك العزيزه، بغيت نطلع لاشين وانا مقوده عليا. اختي كلنا مقوده علينا دون ان سونس، فهمتي؟ ماشي كلشي بخير وماشي كلشي ماشي بخير. حرام هو فاش يبقى وجهك مكمش بحال الكرشه. اختي حرام هو عندك وجهك مدليلك عند بزازلك، هادي حرام. حرام عليك تخلي وجهك هكاك. تيليس بور ليسبان اوفر خلاص. ما ياكل عيد انت طيبه ان شاء الله. شكرا بزاف، عيد ليكم حتى نتوما زوين ان شاء الله. بالنسبه اللي عنده الفلوس سهله باش ياخذ اي قرار، اما اللي ما عنده تافين ماشي غادي يصبر. ايوا واش غنقول لكم؟ حطي لينا اللينك ديال قناتك في اليوتيوب لكن لان كاين بزاف. اوكي داكور. واش اليوم عيد الام؟ غدا لو ديرني ديمونش دو موا دو مي، عيد الام د القور. ما هي بغيت نهضر معك بريفي ضروري. لا يحيى ويسو كاينه، صيفط لي ميساج.
ما بقيتيش كدير لنا الحركات الرياضيه. والله الا حتى دابا يلاه حيت لي كلاصون النهار كله وانا واقفه وبدات كتزدح ليا عاوتاني لا شوفي وباغا نوض ندير شويه السبور ولكن ضراني رجليا ومنفوخه والله حتى منفوخه مسكينه انا ملات شنو من هاد لابارتي هادي باقا منفوخ. اي مال شعرك مشعكك درت ليه ضفيرات ولكن تشعككت عادي جدا. ما يلا يخليك وجدتك جاوبوني في الخاص واخا شنو كيزدح ليك رجليها الحمار. Tu viens à Marseille, sinon je t'aime grave, merci. S'il te plaît, recommande-moi un médecin. Ah, je suis le flous, pardon. Sorry. ما يرقد. طيب ربي يخليكم ليا. شنو وقع لرجليك؟ تلوات لي رجلي السيمانه اللي فاتت وما بغاتش تبرا حيتاش ما كنعطيهاش الراحه. الوغ دوك في دوا كدير تو سكي طبيبه ديال الجلد ديرماتولوج وكدير تو سكي بوتوكس وفيلر. انا ديما كنطاغيها. الا دخلتي ستوريات ديالي غادي تلقايني البارح طاغيتها بور لو لازير. الي اكسلونت. لي لونيت خديتهم من كريس ماغازا كريس KRYS كازابلانكا في رون دي سبور. ما هي شحال فيك ديال الطول؟ متر 74. شحال كتلبسي في رجليك؟ 40. زيدو شنو بغيتي شي سؤال اخر؟ شحال كتلبسي في لاطاي؟ 42. شنو بغيتي الرقم ديالي؟ مايا دابا نصيفطلك في الخاص. لا خويا كريم ما كنهضرش مع الدراري. ما هي شي مرطب واعر للوجه. الوجه كتخصو ماده الكولاجين هي اللي كندير انا طول طون. ماده الكولاجين كتشبع لكم وجهكم كتادراتي لكم لابو ديالكم اون بروفوندور. Tu es une inspiration, on a de la chance de t'avoir en tant que femme fatale. Merci beaucoup Selma. Opticien, c'est des opticiens. Toutes belles. Merci beaucoup les amis. قبيله درت الثلج ساعه وانا كندير في الثلج ودابا درت فولتارين. جو كومونس juste à te suivre mais je sais pas quitter. Juste une Instagrammeuse ou une actrice où tu fais de la télé. En tout cas tu me fais rire et j'aime ta façon de parler. Ouh là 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 Nadia, il va falloir utiliser un peu Google. Alors si tu mets mon nom et mon prénom sur Google tu sauras ce que je fais dans la vie. جاوبيني ولا غنتخنق لك انا تخنق. ما انا كندير جميع الاغلاط اللي كتكون ما نعملوهاش وكنموت على راسي بالضحك حيت ملي كتكون كتهضر كتخرني بالضحك بالصحه والراحه. ضحك اختي الله يشافيك ميوش. ميرسي سناء ما كوبين. جاك اليوم مكياج طوب كيف العاده وغزال. الله يحفظكم ليا والله يخليكم ليا نتوما ظريفين وزوينين. ما هي بغيت نسولك على عمليه شفط الدهون من الظهر شحال كتكلف تقريبا؟ ما عنديش فكره. Mais tout est redevenu normal à Las Vegas, on ne porte plus de masques, les chevaux reprennent des bijoux. غنجي حبيبه غنجي واخا une petite semaine. الله واحد une semaine à Vegas. الله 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 والمغربيات تماك نتلاقى بكم. واو واو واو. Je suis une professeure de primaire et j'ai un master en chimie industrielle et je vais migrer vers le Canada. Est-ce que c'est un bon choix? C'est un excellent choix. C'est un excellent choix. سيري في حالاتك. سيري لكندا. ما تبقايش تضيعي الوقت هنا. tu auras plus de chance là-bas. سيري وما تلفتيش. قديتي كلشي الا الشعر لا غير تشعكك ليا. اما كان زوين قبيله كان زوين. اني بلانس تو دبي لا ما فيها ما يعاود يمشي. جي دي تروك ا فير جي دو بولو كي ماتون لابا ما فيهاش. الصراحه ما يرقب الكبير وفاش كنشوف اللايف ديالك انا شخصيا كنحس براسي اقوى. ديما كون قويات. مون ديرماتو ما déconseillé les injections CERN. pour lui ça ne vaut pas le coup à mon âge. que penses-tu? ديما ديري 2-3 consultations. d'accord. طبيب واحد ما ننصحكش تاخدي le conseil d'un seul médecin. ديما ندير 2 ou 3. Maya, je commence à avoir de bons résultats avec la biotine et le bépantène en injection. Merci à toi. Le biotine ou le bépantène est un remède excellent بالنسبة للناس اللي كيطيح لهم شعرهم.
انا راه هو اللي صوفا ليا شعري، راه شوفوا الخلفه، راه هادشي راه ما كانش، راه الا رديتو البال في دي فيديو ديال ملي كنت في باريس راه كان هادشي كلشي خاوي. Plus de couvre-feu à Montréal. Oh, c'est une nouvelle journée qui commence. Yes! وهبطي شويه ولا حيمه. قولي باردون، اسمح لي صاحبي قلتي زعما هبطي شويه الكاميرا. اسمح لي يا حمزه، ما تحبش لي انت. Géva, toi, tu nous apprends que nos mamans ne peuvent probablement jamais nous apprendre. Merci beaucoup. بصحة وراحة. Infirmière, on a 33 ans. Est-ce que ce n'est pas trop tard pour immigrer vers le Canada? C'est l'âge parfait. Tant qu'il y a de la vie, tant qu'il y a de la vie, il y a de l'espoir. سيري الزين تفعيل كندا، سيري سيروا الدريات، من حد عندكم الصبر وباقي عندكم الجهد وعندكم ديكسبيريونس، سيروا. Salut Maya, pour ta cheveux, je te recommande de mettre des couches de chou vert cru et de faire tenir avec du plastique. Garde-le pour quelques heures, il absorbe l'inflammation. Merci beaucoup, je connais cette recette, il est génial. وريني اش كديري لشعرك. بصراحه انا كنتهلا في شعري، واخا انا زايده شويه ديال لي ستيكرز على لا لونغور، ولكن كنتهلا في شعري. دابا خديت واحد لاغام جديده فيها واحد لو سوان ابارامون واو، انا غادي نجربو نهار الاثنين. سي اون غام فيها شامبوان، لابري شامبوان، خلاوه سيروم وواحد بشت بروتيكتور بالنسبه للشمس، وواحد لامبول. انا غادي نجرب نهار الاثنين لامبول بواحد لو سوا في الدار كيدير في السيلوفان، ونقول لكم اش كاين. شي حاجه يلا داخله للمغرب وقالوا لي جربيها، عجبتني نتعامل معاهم، ما عجبتنيش ما شفتوني ما شفتكم. مي ابارامون الى اباز دو 4 ديال لي زالغ، ما فيها حتى شي حاجه مضره للشعر، ني فورمول ني سيليكون. المهم نجربها ونرجع نقول لكم اش كاين السيمانه الجايه. كتحرضي الشعب على ليميغراسيون؟ وي، ماشي كنحرض الشعب، اللي عنده ما يعطي يعطي. وي، اللي عنده ما يعطي وما تعطاتوش هنايا وكيخمم ان غتكون حياته وباغي تكون حياته احسن. وي جونكوراج انا ليميغراسيون. و اون بليس انفيرمير في الكندا مطلوبه بزاف، لا دوموند كاينه بزاف. سيري اختي، سيري توكلي على الله. شحال ديال بغيت شعري. Maya, que penses-tu des soins protéines pour les cheveux? C'est très bien, c'est très très bien. انا عطيوني هاد لا سيمين نجرب هاد اللعيبات وانا معاكم. لو هايفو ليفتينغ سون شيروجي بليز. لو هايفو زوين كيشكروه الناس بزاف، غير هو خاصك ديري واحد ابتداء من 10 ديال الحصص عاد غيبان لك زوين زوين. لو ريزولطا ما دايرش بحال البوتوكس والفيلر، ولكن زوين. ها انتم البنات اللي في الكيباك قال لكم انفيرمير راه دوموندي في الكيباك بزاف. Oui, Maya, qu'as-tu fait pour maigrir s'il te plaît? Eh ben, j'ai pris هذيك la cure ديال H2O Cambodge. خديت la cure دابا ça fait je pense 15 jours. بديت le 17. J'ai repris le 17 parce que خديتها في رمضان، ولكن ما كنتش كندير ريجيم، ما درتش الريجيم. حيت با واحد 2 كيلو سيتي با بوكو. ودابا دايره حيت 2 كيلو، عاد هزيت 1 كيلو في ديك السيمانه ديال العيد. ودابا محيده depuis قولي في هذيك لا بيريود زائده لا بيريود جو سوي ا moins 5 كيلو. ولكن في السنتيمترات جي بيردو بوكو في لا سانتور، في الكريشه، الفخاد. وكندير دو سبور صراحه، وقديت الماكله ديالي. بالنسبه لواحد السيده عندها 38 عام قالت لك اسكو سي ترو طار بور فيغ ان انفون؟ سو ني با ترو طار. علاش اختي؟ في الدول الاوروبيه والدول المتقدمه 38 عام عادي جدا كيولدوا، عاد كتولد حتى كتلقى هذاك رفيق الدرب ديالها وكتاكد منه وكتكون سور منه، ديك الساعه كتولد ترونكيلمون، كتولد واحد كتوانس به حتى كتشرف. الصلاه على النبي. ما يا اختي اليوم كتبان ما فرحاناش والله اختي لا بخير.
ما فين كنتي كديري دروس الرقص ما خليت فين درتهم. J'ai essayé de vivre au Maroc mais j'ai fait demi-tour en France mariage raté avec un peu ونصبوا عليك. عادي جدا يتنصب عليك في المغرب عادي جدا. غيتنصب عليك ايموشنيلمون مع لو بيرفير نارسيسيك، غيتنصب عليك فينانسيرمون مع لو بيرفير نارسيسيك، غتبغي ديري شي افير عندك واحد 50% غيتنصب عليك. بنيتي اللي ما كابرش في المغرب صعيب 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 تقدري تعيشي هنا. سي تري دور انك تعيشي هنايا. بقى فيا الحال فاش قال لي مخلوع من الزواج ديك الساعه ما يخلينيش نبغيه. هادو هما ديالنا، هادو ديالنا كيدير كلشي باش يخليك تبغيه. اون فوا كتوصلوا بور كونكريتيزي شي حاجه كيقولك انا شوي با بري، سي با اون بون ايدي نتزوجوا. ايوا خويا علاش خليتيني نبغيك؟ بوركو تو تو في بوركو جو تومب اموروز دو توا. تقولي بالكبيره. نهار الاول اش كنقول لكم ديما في لي لايف، النهار الاول عارفه راسك اش كديري. السلام انت باغا تجوجي كنتي تقولي لي انا جو فو مي ماري. ماشي تو كونستروي اون ريلاسيون عاد من بعد تعرفي اش باغا ديري فيها. من ديبار خاصك تكوني عارفه راسك اش باغا ديري. هضري لنا على ليزر واش افيكاس؟ ما كيبقاش ينوض. تري افيكاس اللازر، تري افيكاس. الله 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 جاريف با بيردو دو با افيك لو كيتو. بدلي صافي ما صدقش لك لو كيتو مابقاش تضيعي الوقت. باس اوت شوز. بالنسبه لواحد البنت سولاتني فاتي فلور الصبحي جو نو سوي با داكور دو تو. زعما الراي ديالي سولتيني على الراي ديالي سي دو نيمبورط كو. هذا الراي ديالي. J'ai eu l'expérience, je suis en France, j'adore les sujets. Et je suis allée vivre au Maroc, c'est un pays qui est magnifique, mais je n'arrive pas avec la mentalité des gens. Voilà le pays d'Yalna Khater, on a un très très beau pays. On a un pays magnifique. Du nord au sud, de l'est à l'ouest, on a un très beau pays. On a un problème, le peuple d'Yalna. On est un peuple qui baqi naqsna bzaf ديال الحوايج. On est un peuple اللي باقي خاصنا لي باز ديال التعايش ما عندناش. دونك ملي كتجي شي وحده برانيه وكتبغي دير شي افير، بون كوراج ما شيري، فريمون بون كوراج. مايا il s'appelle comment le chirurgien dentiste à Cannes? Docteur Imad Randour. Imad Randour GH. دونك في دوا كتخدم ليبيلاسيون لازر حتى لي زوم. وي بيان سور كدير لي زوم، ما كاين حتى مشكل. اللحيه بغيتها تقاد لك تراسي لك اللحيه تقادها لك فين ما كان، ماشي مشكل. دونك قلت لكم على المغرب تري بو بي. سانسيرمون جي فواياجي ان بو بارتو في العالم، ثقوا بيا. درت تساريت وبقى طامعه وبقى ناويه ان شاء الله ندير دوطخ كونتينون. باقي لي الاسترالي، باقي زعما باقي بزاف ما يتشاف. مي حتى لدابا بلاد لا كونكلوزيون ديالي بلادنا زوينه، المناظر غزاله، عندنا واحد البركه انكروياب في هاد البلاد. مي مالوغوزمون ناقصينا بزاف د الحوايج. beaucoup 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 de choses manquent au peuple. Salut Rita. malheureusement الله. دونك العصير ديالي فيه الباربه، فيه ليشو الحمر، الكرومب الحمر، فيه فريز فرامبواز. قبيله قالت لي ما كوبين اختصاصيه في لي جو ما خاصنيش ندير الفريز والفرامبواز في الاكستراكتور هذوك كيمشيو في لي سموسي، وخاصني ندير غير ان فروي مثلا. لا ماشي شي داده. لا باغ اكزومبل سمحوا لي مثلا اني وحده قالت لي على المغرب زعما سي بارتو نو. ملي كتمشي لي زيل نهضروا على لي كاغايب، نهضروا على كوبا، الفقر والشجاعه ما كاينش اللي يتبسل عليك. الشعب كله قاري. كتلقاي جارديني في الاصل محامي قاري المحاماه، كتلقايها فام دو ميناج قاريه لانجينيور انفورماتيك. الشعب قاري عندهم، لا ماجوريتي دو بوبل عندهم قاريين
والفقر والشجاعه وخدامين مضاربين مع الوقت. الناس ديال لي زيل ما كاين لا كسكس لا فسفس لا شي حد يجي يتبسل عليك لا شي حد يجي يجرك. ما تخافي على بيان سور il faut pas s'aventurer dans des ruelles risquées. باغ اكزومبل ا كازابلانكا في بولفار دون فاس ميتك مراه هزي التليفون والله تيطيروا لك. مي ما كوبين صار هبط، هي كانت كتصور في واحد اللعيبه جوج في بولفار المسيره، هبط من الموطور صرفقها طاح التليفون هزو رجع طلع في الموطور. هادي اون سيمين. الدراسه لا علاقه لها بالتربيه بيان ايفيدامون، ولكن لي جو سوي ديزولي. اي j'arrive pas à rester au Canada. جي المغرب واحد العام وغادي تشوفي لا ديفيرونس. مريم اسراء وي 4 مزيانه. كيفاش نتعامل مع بنتي عندها 10 سنين والتغيرات الجسمانيه ديالها؟ اختي كاينين اطباء دي بيدوبسيكولوج اخصائيين في نفسيين ديال الدراري الصغار غيعرفوا ينفعوك. tu as déjà été à CV bien sûr. انا CV عمري ما ننساه. الكاسا ولا خيرالدا سي مانيفيك. لو كنشوفوا الصبليون اش دايرين بداكشي اللي خلينا عندهم. كتخلصوا لي ميوزي بالفلوس وتخلصوا لي غيد بالفلوس باش تشوفوا اش خلاو المسلمين تماك. وكيفاش مهلين في داك القصار. واو واو لي زيستوار. والاخير هذا طلعت حتى الفوق وفي راسكم في الاخير هذا كان كيطلع المؤذن كان كيطلع بالعود. باسكو ملي كنت كنطلع ما كاينش الدروج، كاينه طلعه وفي كل شويه كاينه واحد اللعيبه كانوا شرحوا لينا في هذاك لوديو غيد ان باش العود ما يزلقوش ليه صابو ديالو. يا سلام على الاندلس، يا سلام. مشيت لقرطبه ما درت تو سكي هيستوريك درتو في لو سود ديسبان. Je viens de signaler où tu le bloques Maya, il arrête pas de t'insulter. والله je m'en fous, j'ai pas vu. مغاربه وسي قارين القباحه سبب المسؤولين اللي يشوفوا في بلادنا. شوف اخويا اللي كيبغي يربي راسو كيربي راسو. كاين بنادم ما قاريش عمره ما شفت كتاب ومربي ومخلق، وكاين هنا عندنا بزاف قارين دبلومات زيرو ترابي. ليستواغ شابه واخا لك هما عندك حبوبه في جبهتكم من بعد. انت راه يمكن كلك حبوب، انا عندي غير حبوبه، انت كتكون مدردر حبوب وتولال ومسمار الكيف وقزيمه بين صباع رجليك والزغب ديال بطانك فيه 6 متر ديال الطول دير به الراسطه. Ils m'ont dégoûté au Maroc, ma belle-mère m'a volé mes bijoux, le PN qui m'a servi de mari m'a vidé mes comptes bancaires français et marocains. Une fois qu'il a obtenu la nationalité française, il m'a هادشي ما صدمتينيش فريمون، ما صدمتينيش. هادشي عادي جدا وانتي بعقلك دابا. و tu as fait tes ongles ماتريوشكا بوبيروس، احسن محل لي زونغل في المغرب. وانتي بعقلك دابا باقا شي مرا في هذا الوقت هذا مدخله مع الراجل الكونط، باقا شي مرا مخلي واش قرب عدوزتك لذهبك، ماك مخلي ذهبك مشتت. الذهب لا كيدار في لا بنك، ما كيدارش لا في الدار لا نول باغ. بصح سمعناك انك على علاقه مع فنان عالمي واللي هو مالومه، وضحي لينا عافاك. والله ما كرهت والله. غيتا عب وي. عمر فلكي واعر. يلا غنبداو نبلوكيو دابا شويه. علي سي بون، يا ترو دو مينابل. Vous trouvez pas que دابا بيني وبينكم les amis, vous ne trouvez pas que عايشين مع واحد une majorité de mal élevés,
الدراري اللي كتدخل كتسبوا عرفتي خايبين ديجا 100% خايب في وجهك وخايب فورمتك، وزيد بالخيوبيه د لسانك وبخيوبيه قلبك كتكتبوا شي كومونتيرات كيدلوا على انك فريمون خويا الساط راك مريض راك مزنزن. نعاود نقول لك واكيد خيبوع وسنانك خايبين، عمرك ما خسرتي على دراستك حتى 200 درهم باش تمشي تنقيها، عمرك ما خممتي تحيد داك الزغب اللي خارج لك من يفك ومن ودنيك وعاجبك راسك وداخل كتسب فيا. والله ردوا عرفتي جو تروف كو beaucoup de Marocains sont mauvais hein. والله الا sont mauvais sont moches et mauvais. moi moche et méchant عرفت داك الديسان انيمي وراه هو مادو ديالنا. خانز وفيك ريحه خانز وفيك الريحه ديال الصدى وما فيك التالون، ما انت صفر ما انت بلو مارين ما انت ابيض ما انت غوز والو حتى شي ما نقدروا نخشوك في حتى شي كاز، ولكن سي نورمال دابا كتكون مقوده عليك فينونسيغمون خايب لا فورما لا زين عاد زيدها مكاين لا شعر لا والو حالتك حاله، بس سي نورمال يدخل يسبني على البنات لي في سي نورمال. كيفاش بغيتو يبرد على راسو على لا في دو ميرد كاينه باوي ما كديها فيه حتى وحده، وحتى ملي كيمشي عند شي وحده باش يخلصها ما عندوش باش يخلصها وبداك الشيء اللي عنده كيجيب اقود وحده في داك الشارع. الله يسمح لينا ما تشفينا في حد والصحه ما هيش تاش ما واكل مزيان ما شابع فيتامينات ما والو. سي نورمال ما يدخل يشبع في طاسيل تمو يسبان سي نورمال. كيفاش بغيتو يبرد على لا في دو ميرد كيلا كيفاش بغي خويا المغربي كنفهمك في الصراحه الدراري كنتيح لكم فرصه انكم تسبوني لي دراري لي دراري خويا فاجئوا على قلبكم وهي في الصراحه وتخيل مقوده على طاسيتك ونبان لك انا بخير منشوره فوق فراشي دايره الماكياج ضربه نضيضرات زوينين واخا مشعكه ولكن هانيه كنعيط للسعديه تجيب لي بغيت ناكل وبغيت نشرب سي نورمال ما تحملنيش سي نورمال تشبع فيا سبان سي نورمال. ما عندك سميه مقاده سميتك حتى دابا تشوفوا لو كومبل دابا الله يسمح لينا ربي اللي كيفرق رزق كتزاد في واحد العائله مقوده عليها وكيولدوك خايب وما كيربيوكش وكابر في القمع وكابر كتلعب في الزنقه واكل بارشوك على الاقل 2 مرات في حياتك 100% عندك هذه مهرساها وهاد الناب طالع لك فوق السنه الاخرى ونيفك خارجه فيها ديك لابوس حيتاش كان داخل فيك بارشوك وما وقع لك والو مع كتكون قبيح ومع داك النوع كيكون راسو صحيح انت هرستي البارشوك كابر عريان كتلعب حدا العوينه وكلشي سالخك في الدرب والربع مغتصبك وما عارف اش باغي وما سي نورمال تشبع في طاسيل تمي سبان. سي نورمال خويا سي نورمال وعاد مسمينك سميه خايبه وكنيتك كنيه خايبه وقلبك خايب داكشي ربي ما مسهلش عليك دابا من هادشي كامل شتي من هادشي كامل حيتاش قلبك خايب ربي ما كيسهلش عليك فيما تجي دير يدك في شي حاجه ما كتصدقش. كاينين شي ناس جاو من هاد الكوكتيل اللي قلت جايين من هاد الكوكتيل وكيكون قلبه طيب ومحترم ما كيخسرش الهضره ما كيدخلش يسب العيالات في انستغرام كيكون سيرفيابل متسامح فهمتي ربي كيسهل عليك ولكن نتوما لا. صافي الله شو دابا كتقول لي صافي الله يسامحها الله يسامحها دوك كيتضاربوا ما دوك كيتضربوا في الزنقه كيبقاو كالمين شي واحد صافي الله يسامح صافي اختي مايا صافي. لا بالعكس هاد النوع
كيتفنوا. لا جينيراسيون ديالنا حنا كتكون سميتو مقوده، كتكون من سميتو عرفتي السميه والكنيه بوحدهم امبوسيبل يخدموا شي واحد. اما الا هزت السي في ودارتها ما يمكنش لها تخدموا. وزيدوا عليها الروائح الطيبه، وزيدوا عليها الضفار فيهم سطر ديال الوساخ، وزيدوا وداصر قبيح، داصر ومخرج عينيه ومقصح وجهه على اساس واو. او دابا عاد حكا ولاو كيصوفيو دابا لا جينيراسيون ديال اليوم اللي والدين في لي ميم كونديسيون ولاو كيسميو امير، عمران، مهند. عقلتو من ديال 15 عام خرج مهند وداك الشيء بداو كيتانسبيراو. مهند السعلوكي مثلا، عمران قبقوبي شي حاجه. حاولوا يصوفيو شويه الكنيه مع عارفين بانه هي دايرها، هي دايرها. بلاتي نوريكم، خليكم معايا. هو دايرها واش تزويره والله الا جيت فنه بحال هكا. لنا نوريكم هو كي داير. هو دايرها راسو كاين المقله. تزوج بادي اش بغيتي يولدوا لك. ها انتم دابا لقاو معايا الحل هذا وضاصر وقالوا لي فمك زوين ديما ضاحك ديما مبتسم هكا. فهمتي؟ تزوج بربيع، ولدوا البعلوك سماوه مهند. فهمتش؟ ما ممكن نعيرك انا هو السعلوكي. باردون خذ راحتك اخويا فلاكي عايرني. مهند الركيبي، مسميتها ربيعه الشرني، وهو سميتو هذا سميتو. يلا قولوا لي سميت هذا، يلا عطوني السميات والكنيات نخليكم نتوما تقولوا شي حاجه وانا نقرا. الا عجبني نقول لكم سير. ربيعه فنه، ربيعه هو خذ ربيعه عن حب. انا الدراري خديت ربيعه عام وانا تابعه مبغاوش يعطيوها لي دارهم. Les gens, chacun sa subhanallah, vraiment ça me choque ce type de discours. Je ne respecterai jamais ce genre de discours. Jamais je ne respecterai, jamais je me tairai à quelqu'un qui me manque de respect. Donc celui qui me manque de respect et ce genre de personne qui m'insulte sur mon live mérite plus que ce que je viens de faire. Donc ce genre de discours ma chérie je l'assume amplement. اللي سميت مو راجل ومزغرت عليه مو 8 المرات ياك ويجي عايرني وشوف اش غندير ليه ديريكتومون. Jusque là j'ai pas encore dit de gros mots. J'ai des cocktails assez intéressants dans ce sens là. عبد اللطيف المعنقر بامال. عبدو السيكوك واو. Je ne t'ai pas parlé de ce qui te manque de respect Mazel. Ok, désolé Nadia, désolé, je retire. عبد المولى مخنفر. واو المخنطر. اوكي. حميد الغافي. اوكي. عبد القادر كابوس. اوف. حمد المحبوبي. ونرجعوا لكم بلاتي عطوني السميات الدريات. سميتها دخينا لي تزوج بربيع. العربي الخبزي، عجبتني العربي الخبزي. اختي ما يضرب العربيه ماشي كلشي كيفهم فرنسي، وانا راه كنديرو كوك. عزيز قندوح. عزوز الشباته. مسعود دقوقي سباكالاو. مختار عبد المولى خانون. ناري عبد المولى خانون. اي حميد قرمش. وعندكم نيفو. Vous êtes des malades.
ناري صافي نوفل الزوين. المقمقم وشايف. عماد الدجال. والله لو جينا عيني في اللايف ديالي سير وجه المقله سير. ناري بوج مع المضلقش فراسكم ما كتسوا وما كتصلاح وزيد بيغ كو مو. يسحب لي قبيح ساعتهم فتوني. اكيد كيكون عنده موتور سونطر ياك. Est-ce que tu expliquais ton tatouage sur le pied? Bah c'est une fibule. ناري هادي يسحب لهم دابا لا فيبول. اش كتقولها بالعربيه ديال الشلوح؟ تزرزيت ياك. واحد البنت شافت غير التخييم قالت لي صافي زعما عقنا بك ماسونيه. وي سي فيبول. سميتو عبد الفتاح السيسي. لا زوين عبد الفتاح السيسي. ناري حمزه ماشي تزرزيت وقولي سميتها كيحط كرسي باب الدار يبدا يعبر ديما كيبدا يعبر وديما كيهضر بالجهد. انتي رقاصه ما كتعرفيش تشطحي وحتى تعرفي بعدا غير توقفي انتي بعدا توقفي عاد تجي قولي لي واش كنعرف نشطح ولا لا. شتي بعدا غير وقفي حدايا وقفي حدايا غير وقوف وتمشي والله ما غتكوني كتعرفي حتى تمشي. دونك يا حبيبه نعرف نشطح ولا ما نشطحش ماشي شغلك. ما جيتش شطحت في داركم باش تقولي لي ما عجبنيش الشطح ديالك وما كتعرفيش تشطحي. تزرزيت اوكي. هاد خينا كيكون بعدا نقول لكم ضرب كويره قديمه ولكن كيفرطش فيها. ضربات مع هذيك الكويره كتكون منفوخه كيلبسها صيفا مع الموتور صيفا شتاء بردا خريفا ما كيحيدهاش. واحد قال لي وجهك جوع وانت راه كلك جوع هيك انا غاوجي. انت راه من صبعك الكبير اللي كله مريض في الشامبينيون ولا يمكن بقى كيتكال تبقى عندك شويه ديال الضفر ومكركب وانت طالع حتى الفوق جوع فيه ريحه الشقوفه. بيان سور ما تعرفش تشطح مازال ما شفتش وحده تشطح خير منها. كوريديكو ميرسي اسي. لا نجاوب اليوم راشقه ليا نجاوب. ما ياخذ راسك من هاد الاوباش انت شكون كيعرفهم. حنا ناشطين ما سي كونط اون افي دو مارياج دو باتمان ماشي شغلي. وي غيتا il fume toujours ils sont ماشي il fume كيكمي سميتها كيكمي كازا كيكميش ماربورو كيكمي كازا. مايا مراتي خارجه خساره فلتات اللايف ديال اليوم انت تعاود لها اخويا انور وسلم لي عليها بزاف. حبي جيت متحمس ما شاء الله نور ربي يحفظك سيمو طومي. شكرا بزاف على المكياج ديالك شكرا بزاف على حضورك شكرا بزاف على الظرافه ديالك. ما كرهتش نكون صديقتك كنحماق هذيك. مرحبا الزين. بشحال تشطحي في العراس سا ديبون. ما هي اذا كان بدك تبدلي شي حوايج في المغرب شنو تغيري؟ اول حاجه المدرسه لو سيستيم سكولير
لو سيستيم ديال التعليم عندنا في المغرب من البدايه انا بالنسبه ليا ان غران فيه بزاف الاغلاط وخاصو يتبدل اون اورجونس. شكرا على هذا السؤال لانني كنت موحشه شي سؤال بعقله. وي شكرا بزاف على هذا السؤال. اول حاجه يفو ريفليش يفو شونجي لو سيستيم سكولير وينتغريو التربيه الجنسيه تري تو لان باقين بزاف ديال الوليدات كيتغتصبوا دي كور دو سيفيزم لان الناس باقي ما كيعرفوش يقطعوا الشانطي باقي الناس كيدخلوا في الزنقه باقي الناس كيبغوا في الزنقه لان الوالدين ما دي فوا كيكونوا الوالدين مربيين ولكن لا فريكونطاسيون ديال داك البعلوك في المدرسه كتخسروا الوالدين كيقادوا ولكن هو مع شحال من واحد كيكون في دارهم امبيكابل وتسولي عليه في المدرسه ولا في الزنقه يقول لك سي ان مونستر. دونك لو سيستيم سكولير او سان دو ليكول خاص يكون فيه بزاف ديال التغييرات. تا ديجا انت avec quelqu'un il s'est avéré après qu'il est gay oui وقعات لي يا حبيبه ولكن ماشي من بعد بدل هو كان هكاك وانا عقت من بعد. سيستيم éducatif de santé d'éducation civique à revoir remarque ماشي à revoir à instaurer ما كاين والو يا rien. ما شنو رايك في التلقيح درتيه ولا باقي؟ مازال ما درتوش ولكن غنديرو. وي لو كود بينال حتى هو خاص. شكرا خويا جمال. لو كود بينال حتى هو خاص اعاده النظر في شي حوايج ا مون افي il faut changer certaines lois. oui absolument. En général, je suis d'accord avec toi, mais pas sur ce point. Les parents ne sont pas toujours responsables. Parfois, ils éduquent, mais les enfants ne suivent pas les choses inculquées par le parent. Mais c'est ce que j'ai dit. C'est exactement ce que j'ai dit. شحال من واحد في دارهم كيكون متابع الترابي والديه غزال كيخرج للزنقه مع الدراري د المدرسه والدراري في الزنقه كيكون ان مونستر. دونك لي بارون امبوسيبل التربيه ديال الدار ما كافياش خاص التربيه ديال ليكول اوسي. اي جو بونس كو دي فوا التربيه ديال ليكول كتكون بوكو باسكو الدري كيكون 8 سوايع هو في المدرسه شحال كيدوز مع والديه هاد الوقت بوكو موان دور سي سور. دونك المدرسه عندها مسؤوليه كبيره بزاف دو كنقول لكم خاص يكونوا لي كور دو سيفيزم لي كور ديدوكاسيون سيكسويل دي كور دار بجميع اشكاله ابخي لونفون يشوف فين كاين الميول ديالو وزيد. شنو رايك في عقوبه الاعدام؟ خاصكم تعرفوا بان مازال ما كاينش الاعدام في المغرب داكوغ يعني كيتصدر الحكم كاين الحكم كيتقال ولكن هو المؤبد وبيناتنا كاينين شي ناس اللي وي نتوما عارفين علاش كنهضر كاينين شي ناس اللي خاص دوزهم عقوبه الاعدام. الراي ديالي انا